السلام عليكم يا بعد قلب. طبعا شيء اكيد الركب المايك وعلى ركبة الصخل ظالم 60 7 الكوت، يعني اليوم داخل بحسابه ماشي هم الكوت. نجيب لكم ذول البلابيص ولد البلابيص، ولا هو بلبوص واحد. خلنا نجيكم عليه من البداية. طبعا يا بعد روح هنا جيناكم. طبعا هذا حساب مال ظالم 60 7 الكوت، وعلى حسابي الاساسي هنا بالقهوة ما ادري ياها جابه وطببه للفرقة مالتي. هنا أنا قبل ايش قال؟ قال هذا خضوعك بالنعال، نزل عليه 16 مايك حيوان وماشيين غير فتحوا بي group عود بصموا عليه، جيتهم ثلاث مايكات زالوني ولد بلاعي العار. المهم يا بعد هنا شكيت ابو المايك هنا الثاني، هنا أنا هاي الثالث، هنا هو نايم keyboard بقوا عليه، هنا الرابع، هنا الخامس، هنا الولد من وين راح، هنا السادس، وهذا السابع، الثامن، هنا بقى يشاهد هو بدني قهوة، التاسع والعاشر و11 و12 13 و14 يا بعد روح، وهذا 15 طبعا وعلي، وهذا كسر مايك يا بعد عمري، وهو ما ادري وين اختفى ابن القهوة، ماكو، ما ادري وين اختفى، ما ادري وين ضم طيزه. المهم يا بعد روحي okay، وهذا كسر مايك. ذاك القف القف ابن بلاعة العار بالعباس، هذا كسر مايك على كس ميمتك، يعني العيون الفرقة طق شلع. هذا يا بعد روح هذا صوتي okay يا عمري، و double تشاو بالعباس ينزل ويصعد هذا الخضوع عيون الكوت وابطال الكوت فريخات النجف وعلي بال44 اقتلكم طقا شلعا بلعا من الكبير للصغير. تشاو.